السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. غنقدم لكم واحد العلاج للكحه او السعال للناس الكبار، او واخا وتقدروا تعطيوه حتى للاطفال اللي هكا من 3 سنين للفوق. علاج وقايه للجسم. الواحد غير ما تكونش سخانه، ملي تكون سخانه راه ضروري نشوفوا الطبيب، لكن الا كانت غير كحه قاصحه راه هذا علاج مزيان. عندي 125 غرام ديال الثومه، عندي كاس ديال الزيت البلديه، عندي 2 معالق ديال العسل الحر. الثومه غير كنحتتوها ونديروها تسلق، وبحال الدراري الصغار كتدهنوا لهم صدرهم زويته بلديه وظهرهم، وكتلويو لهم واحد الفيطه سخونه وعطيوهم معلقه صغيره من هذا الخليط مده سيمانه، وغتشوفوا النتيجه ديالو. حتى الناس اللي كبار، هاد الثومه راه معروفه مزيانه لا طونسيون، مزيانه الكوليسترول، مزيانه للمعده. الثومه كتنقي الجسم بحال كديروا شي معقم لصحتكم من الداخل الجسم ديالكم. الزيت البلديه والعسل والثومه راهم معروفين. حتى الناس اللي فيهم البواسير راه مزيانه لهم، كتصفي كتنقي المصارن. غنديروها تسلق، وراه المفعول ديالها ما تيتحايدش بالسليق، لان كتبقى بالقشره ديالها حتى ريحتها ما تتشموهاش ملي تكون كطيب. هيا بعد ما كطيب حتى نبداو نقيسوها ونلقاوها راه رطبه ونطفيو عليها باش تقدر تعفس. بعد ما طابت غادي نصفيوها، حيت كتكون نحيدوها من الماء السخون ونقشروها. هذه راه صحيه بحال في الدخول ديال الشتاء، ما تخطاكمش. الناس الكبار بدا ياخذوا معلقه الصباح معلقه العشيه، الدراري الصغار معلقه صغيره كافيهم بالليل. وبلا ما تكون ديك الكحه راه ضروري الواحد وقايه في الشتاء باش كيحمي راسو من هذا البرد هذا وهاد النزله اللي كتكون ديال البرد. كنحيدوا لها داك الراس الكحل، كنقشروها ونحيدوا لها داك الراس. وانا في هذا الشتاء دائما ما كتخطانيش، صايبتها وقلت علاش ما نشاركهاش معكم. وراه صحيه، ما واحد ما غادي يضرو حتى بشي حاجه، بالعكس غادي تكون وقايه لكم من هذا البرد هذا. هذه ملي كتلقاوها شويه قهويه هكا راه كتكون القشره كتكون يبسات، عاودوا قشروها. غنقشروها ونعفسوها. وتقدروا ديروها في الخلاط، ولا الا كانت ضوبلتوا الكميه تقدروا ديروها في الخلاط، لكن انا بغيت نقدمها لكم بطريقه تقليديه، شوفوها بمرحله بمرحله. انا عفسها مزيان حتى تولي بحال البوماده. وضروري نرجعوا لهكا لهاد الوصفات هكا. انا هذه كندوي بها الاحفاد ديالي، تنديرها دائما في الدار لينا حنا الكبار، راها صحيه وما عندها باش غادي تخافوا من باش تضركم ولا شي حاجه. ما فيها شي حاجه اللي غادي تضر. الثومه والعسل والزيت البلديه كلهم صحيين، وملي كيتلاقاو هادو ثلاثه راه كيعطيو واحد المفعول كبير. لكن الواحد بحال الدراري الصغار تبعوا لهم اسبوع، ماشي تعطيوها لهم واحد النهار وتقولوا ما دارت والو، لا خصكم تبعوها واحد الاسبوع. والناس الكبار يقدروا بداو ياخذوها ابره ومره عاود يديروها، راه وقايه للناس الكبار وصحيه. حتى الناس اللي كطلع لهم لو طونسيون راه مزيانه لهم.
عفسنا في داك الطبسيل بلا وغنردوه في هاد الزلافه باش الكميه تكفينا. غنديرو دابا 2 معالق ديال العسل الحر، كان خصني ندير شويه الزيت البلديه في المعلقه نسيت. ملي كديروا كتغطسوا هكا في الزيت البلديه ما كيلصقش فيها العسل، في ساعه كيهبط باش ما تنقص لكمش الكميه وما يضيع لكمش العسل. وتقدروا الا كنتو كثار وهذا راه تقدروا تدوبلوا الكميه، وراه ما كتبقاش شي ريحه اللي تقولوا الدراري الصغار ما ياكلوهاش، ولا راه كتولي بحال دايرين غير العسل. مذاق تيكون فيها زوين، ما فيش شي مذاق كاع اللي ما غاديش يعجبكم. هانتوما جربوها وغادي تشوفوا النتيجه براسكم. الواحد بحال هاد الوصفات ما يبقاش يعكز عليهم. ضروري نرجعوا شويه لهاد العلاج الطبيعي ديال العلاج او المهم الوصفات ديالنا القدام ضروري الواحد يرجع ليهم. هانتوما كضربوه حتى كيولي مخلط كامله، تتخلط الزيت ما كتبقاش تبان. وراه واخا تبقى شهر او اكثر في الثلاجه ما تخسرش وما تعزلش الزيت على هاد الثومه هادي والعسل، كيبقاو مجموعين بحال الكراميل، بحال ما المهم ما كتبقى الزيت ما بايناش، والمذاق فيها زوين. سكو تولفوا لوليداتكم هكا هاد الشيء طبيعي. غير هادشي ديالنا حنا ديال العرباكه كيخصو شويه يستمر فيه الواحد، ماشي غير يعطيه واحد النهار ويقطع يقول لك لا راه ماشي شي حاجه. مازالين وصفات بحال هذه غنقدمهم معكم على حساب النزله ديال البرد. هانتوما شتي كي كتولي كتخلط الزيت مع الثومه مع العسل كيولي بحال الكراميل. غنتمنى يكون كيبان لكم مع الشمس ضربه في الشرجم. هانتوما شتي كي داير بحال الناس الكبار ياخذوا معلقه الصباح معلقه العشيه هكا في هذا الحجم. وانتم شوف كي داير وما تتبقاش فيه شي ريحه. وها هو عندي انا دائما مصايب، وشحال هذه باش مصايبه ما كتعزل لا زيت لا والو، بحال الكراميل. معلقه بالليل ومعلقه هكا بالصباح، وبقاو تشربوا الماء دافي. واحد الكاس الماء دافي يكون شويه سخون زايده فيه شويه السخونيه، وكلوا معلقه وغادي تشوفوا النتيجه. راه واخا تكون الكحه قاصحه بهذه كتخرج ديك كتصفي الصدر، ما كيبقاش الصدر عامر. ها نتوما نتمنى تشوفوا كي كيكون. دابا هكا تيبقى راه ما كتعزلش الزيت عليه، هكا كيبقى واخا يجلس عندكم حتى شهرين. وهذا الشيء راه ما يدوز لكم سيمانه وتعاودوا عاوتاني. بحال الدراري عطوهم بحال هذا الحجم ديال معلقه صغيره قد هكا، الناس الكبار ياخذوا معلقه كبيره وراه صحي. وانتم غادي تجربوه وغتشوفوا، ونتمنى الشفاء للجميع.